عمرك حسيتي براسك غارق في واحد الجلباب ماشي ديالك، فحال اللي لابس حوايج مزيرين عليك وما قادش تنفس؟ بزاف د المرات كنلقاو راسنا محبوسين في واحد السمية او واحد الصورة عطاوها لنا الناس، ولا حنا عطيناها لراسنا في الماضي. اليوم نهضروا على واحد السر خطير، كيفاش تقتل النسخة القديمة ديالك باش تولد من جديد. وجد راسك وتبع معايا. شنو هي هاد الهوية اصلا؟ الهوية هي هذيك الكذبة ولا الحقيقة اللي كتقولها لراسك كل نهار ملي كتفيق. هي دوك التجارب القديمة، الصدمات والفشل اللي عشتيه في الماضي، شديتيهم وجمعتيهم ودرتيهم بحال شي قفل على عقلك. المشكل فين كاين؟ المشكل هو ملي كتولي هاد الهوية القديمة هي اللي كتحكم في المستقبل ديالك وكتخليك عايش دور الضحية بلا ما كتحس. ودابا غادي نعطيكم الخطوات الصاروخية للتغيير. اول حاجة هي الوعي والاعتراف. عري راسك قدام راسك، هز ورقة وستيلو وجلس مع راسك وكب كاع دوك الافكار كاملين وسول راسك واش هاد الصفة اللي فيا واش كتنفعني ولا كتخرج عليا. الا كانت كتخرج عليك جا الوقت دابا باش تمسحها. ثاني حاجة هي ضرب المعتقدات السلبية. ملي يجيك الصوت القديم يقول لك ما تنجحش، جاوب بالجهد وقول لي وعلاش لا، شكون قالها لك؟ تحدى الافكار ديالك، حيت اغلب المخاوف ديالك هي مجرد اوهام اخترعها عقلك. ثالث حاجة رسم النسخة الجديدة. شكون بغيتي تولي؟ غمض عينيك وتخيل النسخة الواعره ديالك من هنا العام، كيفاش دايرة، كيفاش كتهضر، كيفاش كتصرف. هذيك هي الشخصية اللي خاصك تبدا تلبسها من دابا. ورابع حاجة صدم عقلك بالفعل. دير اول خطوة، ما تسناش حتى تتبدل عاد تحرك. تحرك دابا واخا غير 10 الخطوات. تعلم لك انت خايف، قرا صفحة، دير حاجة جديدة. الصدمة ديال الفعل هي اللي كتقتل الهوية القديمة. عاوتاني راه ما يمكنش تولي شخص جديد وانت باقي مدور براسك نفس الطفيليات ونفس الناس السلبيين اللي كيرجعوك اللور. قلب على ناس كيشبهوا الطموح ديالك، تبع قنوات كتوعيك وبدل المحيط باش تبدل الهوية. ودابا اسمع لي مزيان، التغيير كيبغي الوقت والصبر، ولكن كيبدا بقرار في ثانية واحدة. النسخة القديمة ديالك ماتت، ودابا وقت النسخة الجديدة باش تبان. ما تخلي حتى واحد يحبسك في الماضي ديالك. ايوا خلي ليا في التعليقات شنو هي اول صفة قديمة غتخلص منها اليوم. ولا حسيتي بهاد الهضرة قاستك، دير like واشترك في القناة وبارطاجي الفيديو مع شي حد عزيز عليك محتاج يسمع هذا الكلام. تهلاو في راسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي مع وعي جديد وحياه جديدة. كانت معكم ابتسام، bye.